ਸਾਡੇ ਪਲੀਜ਼ ਕੋਆਰਡੀਨੇਟ ਕਰੋ ਆਪ ਸਭ ਆਪਣੇ ਬੱਚੇ ਬੁਲਾਓ ਨਮਾਜ਼ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد صدق الله العظيم तीस हो गए 30